تخيل معايا أنك مجرد قصة تكتبت منذ ملايين السنين وما زالت تعود كتابتها كل يوم داخل الجسم ديالك. الفرق الوحيد هو أن هاد القصة أول مرة تكتبات كانت بسيطة، ومع الوقت غدا كتعقد. الحروف باش تكتبات هاد القصة هي قوة خفية كتحكم في كل خلية من الجسم ديالك، وكتحدث بلغتها الخاصة، وكتخدم بلا ملل ولا كلل باش تخلي هاد القصة مستمرة كل يوم. وبالتأكيد انت في الوهلة الأولى غادي يصحاب لك راسك بأنك بطل الحكاية والشخصية الرئيسية فيها، ولكن في الحقيقة أنت مجرد أدوات في يد هذا الكاتب الخفي. عالم الأحياء التطوري وعالم السلوك الحيواني ريتشارد دوكنز كيكشف على أسرار هذه القصة، وكيفتح النافذة أمام الأعين ديالنا باش يوريني كيفاش هاد القوى الخفية كتحكم في المصائر ديالنا، وكيفاش كلشي في هاد الحياة كيبان كأنه صراع من أجل تمرير هاد الإرث عبر الأجيال. بلا شك أنك غتكون عرفتي علاش كنهضرو. هاد القوى الخفية اللي كيدوي عليها دوكنز واللي سماها ريبليكيتورز المكررات أو الناسخات، هي حسب التعريف أي شيء كيتم عمل نسخ منه، والجينات هي أبرز مثال على هاد المكررات. دونك شنو هما هاد الجينات؟ الجينات هي وحدات صغيرة من المعلومات الوراثية اللي كتكون مخزنة في الحمض النووي DNA. كتحتوي الجينات على التعليمات أو الكودات البرمجية اللي كتحدد صفات الكائن الحي، بحال لون العينين وطول الجسم، وهاد الشي من خلال إنتاج البروتينات اللي كتشكل الجسم وكتنظم العمليات الكيميائية الحيوية. الحمض النووي من قص الأكسجين DNA هو جزيء طويل كيحمل جميع المعلومات الوراثية، كيتكون من تسلسل معين من النيوكليوتيدات أو الحروف، وهي 4: A T C G، واللي كتعتبر الوحدات البنائية اللي يمكن لينا نلقاوها عند جميع النباتات والحيوانات والحشرات الأخرى. نفس اللبنات اللي مبنية بهم جميع الكائنات الحية الأخرى، من أبسط الكائنات بحال البكتيريا حتى الأكثرها تعقيدا، كلهم مبنيين بنفس اللبنات الأساسية الربعة، والاختلاف الوحيد هو ترتيب وتسلسل هاد الوحدات. وهذا الحمض النووي كيكون موزع على جميع خلايا الجسم، وكل خلية كتحتوي تقريبا على نسخة كاملة منه اللي كيتم تخزينه في نواة الخلية بواحد الطريقة منظمة، بحيث كيكون داير وملفوف على واحد البروتينات كتسمى هيستونات، باش بالتالي يسهل التخزين ديالو. وهذا التنظيم هذا هو ما يسمى بالكروموزومات، وكل كروموزوم كيحتوي على مئات حتى الآلاف الجينات، والإنسان كيمتلك 46 كروموزوم، ولا نقدروا نحسبوهم على شكل أزواج ونقولوا بلي كاين 23 زوج من الكروموزومات. 22 زوج من هاد الأزواج كيتسموا بالكروموزومات الجسدية أوتوزوم، اللي الدور ديالها كيتختصر على الصفات الجسدية، بينما زوج واحد اللي بقى كيتسمى بالكروموزومات الجنسية اللي كيحددوا الجنس ديالنا واش ذكر إكس إكغيك ولا أنثى إكس إكس. وهاد الكروموزومات كنورثوها من الوالدين ديالنا. الأب كيعطي النص 23 كروموزوم من خلال الحيوانات المنوية، والأم كتعطي النص اللي بقى من خلال البويضات باش يكملوا لنا في الأخير 46 كروموزوم. وبالتالي جميع الخلايا الجسدية كتكون كتحتوي على 46 كروموزوم، إلا الخلايا الجنسية اللي كتحتوي غير على النص كما قلنا، باش يضمنوا أن الخلية اللي كتكون بعد الإخصاب اللي كتسمى زيكوت تحصل على العدد الكامل. وإذا بغينا نختصروا هادشي كامل، يمكن نعتمدوا على التشبيه اللي وظفو دوكنز في كتابو باش يشرح الفرق بين هاد العناصر كاملة اللي ذكرنا. النواة اللي كتواجد داخل الخلايا ديالنا هي عبارة عن مكتبة، والكروموزومات 46 هما المجلدات اللي كاينة في هاد المكتبة، وكل مجلد كيحتوي على مئات حتى الآلاف الأوراق، وهنا الأوراق أو الفقرات كتمثل لينا الجينات. بقى لينا دابا غير نعرفو كيفاش كيتم تحويل المعلومات الوراثية اللي كاينة في الجينات لصفات جسدية. فكما قلنا الجينات كيتم التعبير عليها كبروتينات، ولكن كيفاش كطرا هاد العملية بالضبط؟ باش يتم تحويل المعلومات الموجودة في الجينات للبروتينات، كيخصنا جزيء آخر كيتعتبر بمثابة رسول، وهو جزيء ال RNA اللي كينسخ الجين ومن بعد كيخرج من النواة وكيمشي يوصل الرسالة لواحد المصنع كيتسمى بالريبوزوم. وباش يحول الريبوزوم المخطط اللي جابو ليه الرسول للبروتينات، كيحتاج مواد خام باش يخدم ويبني، وهنا كيجي دور جزيء آخر هو ال RNA الناقل اللي كينقل لينا المواد الخام وكيجيبها حتى للمصنع. وهاد المواد الخام هي الأحماض الأمينية. ال RNA الناقل كيجيب الحمض الأميني الخاص بكل شفرة جينية مكتوبة في المخطط اللي جابو لينا الرسول، وبالتالي مجموعة الأحماض الأمينية اللي كنحصلو عليها في الأخير هي البروتينات. وحنا عارفين بلي التسلسل ديال الحمض النووي كيطراو عليه تغيرات مع مرور الزمن، ما يسمى بالطفرات،
اللي كتعتبر المادة الخام للتطور، حيت هي اللي كتوفر لينا داك التنوع والاختلاف في السمات. والتطور كيتحقق بفعل الانتقاء الطبيعي اللي كيعني البقاء التفاضلي للأكثر ملائمة. ولكن هنا واش كنتحدثوا على الأفراد الأكثر ملائمة، أم المجموعات الأكثر ملائمة، أم الأعراق الأكثر ملائمة، أم الفصائل الأكثر ملائمة؟ نظرية التطور عبر الانتقاء الطبيعي في صيغتها الأصلية هي نظرية كتتعلق بالكائنات الحية الفردية. فالكائنات الحية الفردية كيختلفوا في السمات الوراثية، وبالتالي كيختلفوا في السمات الظاهرية phenotype. وإذا كان أي اختلاف من هاد الاختلافات غادي يخلي الفرد أكثر قدرة على البقاء والتكاثر في الوسط ديالو، السمات ديالو هي اللي غادي تنتشر وتولي أكثر شيوعا بين السكان مع مرور الأجيال. وبالتالي الانتقاء كيحدد فاش كيتم تفضيل السمات الظاهرية اللي كتخلي أفراد معينين ضمن المجموعة يحققوا أداء أفضل مقارنة بأفراد آخرين. فاش كيتنافسوا الذكور للوصول إلى الإناث، على سبيل المثال الذكور الناجحين يمكن لهم نقل المزيد من النسخ ديالهم للأجيال القادمة. والانتقاء الفردي كيظهر المنطق القاسي ديالو في أبهى صورة في واحد الظاهرة اللي تم توثيقها في ما يقارب 120 نوع. هاد الظاهرة هي قتل الرضع، اللي كتحدث غالبا في الحيوانات اللي كتشكل جماعات كيحكمها ذكر مهيمن. فالذكر المهيمن في المجموعة هو اللي كيكون عنده فرص أكثر في التزاوج مع الإناث، وبالتالي أغلب الإناث اللي في المجموعة غادي يكون تزاوج معاهم. هاد الظاهرة كتبدا فاش كيتم تنحية الذكر المسيطر القديم وكيتولى ذكر جديد السيطرة. هنا الذكر الجديد كيلقى راسو قدام واحد المفارقة، وهي أن أغلب الإناث اللي في المجموعة يا إما حاملين بالذرية ديال الذكر القديم، يا إما كيرضعوا الذرية ديال الذكر القديم. وبما أن فترة تولي الحكم ديال الذكر المسيطر الجديد تقدر تكون حتى هي قصيرة، وبما أنه حسب الانتقاء الفردي كيسعى لأنه يكثر من فرص الوصول الجنسي، وبالتالي التكاثر وتمرير الجينات ديالو للأجيال الجاية، فأنسب حل كيلقاه هاد الذكر الجديد المسيطر هو أنه يقتل ذرية الذكر القديم باش يوقف فترة الإرضاع عند الأمهات، باش يرجعوا للدورة التناسلية ديالهم، ويقدر ديك الساعة ياخد راحتو في إنتاج الذرية الخاصة ديالو ونشر جيناتو خلال الفترة اللي مسيطر فيها، عوض أنه يدوز وقتو في رعاية نسل الذكر القديم. عند الهامستر كنقدروا نلاحظوا شكل آخر مختلف من هاد الظاهرة، فحيت الذكر ديال الهامستر كيبقى ينتقل بشكل متكرر، فأي ذكر كيقدر يتلاقى معاه يقدر يكون ماشي من نسلو، وبالتالي كيقتلو. داكشي علاش مكيخصكش تحط ذكر الهامستر مع صغار الهامستر في قفص واحد. في بعض الحالات الأخرى ما كيتمش قتل الصغار مباشرة، وإنما عن طريق تحفيز الإناث على الإجهاض، بحال عند الخيول البرية وقرود الجلادة. الذكر المسيطر الجديد كيقوم بمضايقة الإناث حتى كيتسبب ليهم في الإجهاض. وعند الفئران كيتم الإجهاض من طرف الإناث بمجرد ما يشموا رائحة ذكر جديد مسيطر، في ظاهرة كتسمى بروس إيفيكت. بطبيعة الحال الإناث مغاديش يوقفوا ساكتين قدام هاد الظلم كامل اللي كيتعرضوا ليه من طرف الذكر المهيمن، ببساطة حيت هما كيسعاو لتمرير جيناتهم. وفاش كتقتل ليهم الذرية ديالهم، فراه بحال هداك المجهود وديك الطاقة كامل اللي خسرو عليهم غادي يضربو في الزيرو. وبالتالي كيمكن لينا نفترضو أن الإناث ذوي الأفكار النسوية غادي يكونوا طوروا شي سلوك كيهدف للحد من هاد المسألة، من غير بطبيعة الحال أنها تقاتل الذكر فاش كيبغي يجي يقتل ولادها. هاد السلوك كتقوم به في الحقيقة بعض الإناث بعض المرات، ولكن أنا كنقصد سلوك ما يكونش فيه المواجهة المباشرة. وفعلا الإناث طوروا ما يسمى بالاستروس الكاذب أو ظاهرة الإباضة الكاذبة، كتبين للذكر بأنها في فترة التبويض واخا هي ماشي في فترة التبويض، فكيمارس معاه الجنس وبعد مدة كيلقاها ولدات وكيصحاب ليه بلي المولود الجديد من النسل ديالو، وبالتالي هادشي كيدفعو لأنه يتوقف عن القتل. وعالم الأحياء التطوري سيوين إدواردز كيتعتبر من أبرز المدافعين عن آلية أخرى، وهي ما يسمى بالانتقاء الجماعي. وهي آلية كتقترح باللي التطور عبر الانتقاء الطبيعي كيعمل على مستوى الجماعة، أي أن الانتقاء الطبيعي ما غاديش يفضل الأفراد الأفضل، وإنما غادي ينتقي لينا المجموعة الأفضل. والمثال اللي طرح هو مثال البحث عن الطعام عن الطيور، وأشار لأنه إذا اقتاتت مجموعة من الطيور على الطعام بمعدل منخفض فراه غادي تجنب استنزاف مواردها الغذائية، وبالتالي غادي تتفادى خطر المجاعة. وكيقارن إدوارد سوين هاد المجموعة بمجموعة طيور أخرى، ولكن هاد المرة هاد المجموعة كتقتات بمعدلات مرتفعة. المجموعة الثانية من الطيور بلا شك معرضة لخطر المجاعة وبالتالي للانقراض، وكنتيجة
المجموعة المتعاونة، المجموعة الأولى، هي المجموعة اللي عندها فرص أكبر في البقاء والتكاثر. ولكن عالم الأحياء البريطاني جون ماينارد سميث وزميله الأمريكي ويليامز وجهوا نقد قوي لهذه الفكرة، بحيث بينوا أن الانتقاء الفردي يمكن أنه يقاوم الانتقاء الجماعي ويتفوق عليه. ففي هذه المجموعة ديال الطيور المتعاونين من المؤكد أننا غادي نلقاو أقلية منشقة اللي رافضة أنها تتعاون وتبذل التضحية. في حالة ما كان غير فرد واحد رفض أنه يتعاون وفضل أنه يكون أناني ويقتات المقدار اللي بغا من الطعام، من المنطقي أننا نستنتجو أن هذا الفرد غادي يحظى بفرص أكبر للتوالد والبقاء مقارنة بأفراد آخرين ضمن المجموعة. ومع مرور الوقت، وبما أنه كان عنده فرص أكبر للتوالد ونشر الجينات، هذا الفرد غادي يتمكن من نشر هاد الخصال الأنانية ديالو. وبعد مرور أجيال، هاد الخصال الأنانية هي اللي غادي تسيطر وتطغى على حساب الخصال اللي كتفيد المجموعة. وهادشي بالضبط اللي كيطرا في بعض التجارب المختبرية على العفن الغروي سلايم مولتس. فالمتحول الجيني CHTA كيقدر ينتج أبواع بمعدل أعلى من السلالات الطبيعية، الشيء اللي كيخلي هاد المتحول الجيني عنده ميزة تنافسية أكبر داخل المجموعة، كتخليه يتفوق على المجموعة ويستبدلها تماما مع مرور الوقت. على الرغم من أن هادشي غادي يؤدي في النهاية لانهيار النظام التعاوني اللي كيفيد العفن الغروي، وكيسمح ليه بتشكيل الرخويات القادرة على الهروب من البيئات القاسية. وفاش كيختفي التنوع الجيني، كتفقد هاد الكائنات قدرتها على التكيف والبقاء. وبهاد الحجج تمكن ماينارد سميث وويليامز من دحض مزاعم الانتخاب الجماعي. وعمليا هادشي كيعني بلي معظم الكائنات الحية كتصرف بأنانية فيما يخص التكاثر والبقاء. وتقدر تكون السلوكيات اللي كنشوفوها في الطبيعة اليوم ما هي إلا انعكاس لكون الأفراد اللي تبناو هاد السلوكيات نجحوا في البقاء والتكاثر أكثر من غيرهم. ولكن دوكنز كيعرض منظور جديد وجذري، وكيزعم أن التطور ما كيحدثش على مستوى الفرد ولا على مستوى الجماعة ولا على مستوى النوع، أي أن التطور ما كيستهدفش هاد المستويات. وفاش كنقولوا البقاء الأصلح، فراه ما كنقصدوش الفرد الأصلح أو المجموعة الأصلح أو النوع الأصلح. بكل بساطة، لأن الكائنات الحية هي ظواهر مؤقتة ما كتعيش أكثر من بضع سنوات، وكتكون موجودة في جيل واحد وكتختفي في الجيل الثاني. والمجموعات كتندمج باستمرار مع مجموعات أخرى، هادشي اللي كيخليها تفقد هويتها. وبالتالي هاد النوعين من النقيلات، الكائنات الحية أو المجموعات، بجوجهم ما كيمتلكوش الثبات باش يكونوا الوحدة الأساسية لعملية التطور. أما الجينات فهي الوحدات الوحيدة اللي كتنتقل سليمة، وبالتالي كتبقى على قيد الحياة عبر الأجيال. وبالتالي فإن الجين هو الوحدة الأساسية للانتقاء الطبيعي. واحد من الأدلة اللي كتشهد على صحة فكرة خلود الجينات جات هاد المرة من عالم البكتيريا بعد مرور 20 عام على صدور الكتاب، وبالضبط في عام 1995 غادي يتم الكشف عن تسلسل أول جينوم بكتيري، هو جينوم هيموفيليس انفلونزا. وكان من بين الأهداف ديال العلماء ديك الساعة هو أنهم يبداو العمل على تحليل الجينومات ومقارنة الجينات داخل الأنواع وبيناتها. هادشي كيسمح بتحديد عدد كبير من عائلة الجينات. لقاو أن بعض الجينات هي جينات كتوفر في جميع الجينومات ديال الكائنات الحية. على سبيل المثال جينات الحمض النووي الريبوسي الريبوزومي، وجينات أنظمة النسخ والترجمة، وبحال RNA بوليميراز، وبعض جينات إصلاح الحمض النووي، وجينات هوكس اللي كتلعب دور رئيسي في تنظيم نمو الجسم الجنين. يمكن لك تخيلها على أنها الجينات اللي كتعطي التعليمات لنمو الجنين، بحال هي اللي كتقولك حط الراس هنا وحط الرجلين لتحت. وغالبا ما كتأدي الطفرات في هاد الجينات لظهور أنسجة وأعضاء في بلاصة اللي مخصهاش تنمو فيها. وهذا المنظور الجديد اللي كيقدم دوكنز واللي كيرتكز على الجين كوحدة أساسية للانتقاء، كيقوم بإعادة صياغة الفهم ديالنا لمكانة الكائن الحي داخل الدراما التطورية. ففي المنظور التقليدي الأفراد كينسخو راسهم عبر استخدام الجينات، أما في منظور عين الجين، الجينات هي اللي كتنسخ راسها وكتستخدم الكائنات الحية باش تقوم بهذه العملية. أو كما عبر عليها دوكنز في كتابه، القرد هو آلة تحافظ على الجينات في الأشجار، والسمك هي الآلة التي تحافظ على الجينات في الماء. وبالتالي جميع الكائنات الحية هي فقط مركبة ناقلة فييكو، آلة بقاء اخترعتها الجينات اللي تقدر تكون خالدة باش تحافظ على راسها وتنشر راسها. وكنتيجة لهاد الشي كيتوصل دوكنز لأن الجين الأكثر ملائمة هو الجين اللي كيتفوق على المنافسين ديالو وكينتشر بشكل تفاضلي للجيل التالي. وبهذا المعنى
جميع الجينات الناجحة هي بالضرورة أنانية، لأنها كتسعى للتكرار والنسخ على حساب منافسيها. وكيمكن للجين أنه يكتسب ميزة على جين آخر منافس ليه إذا قام بترميز بروتينات كتشكل ما يسميه دوكنز بآلة البقاء، واللي كتعزز قدرة الجين على البقاء في البيئة وبالتالي التكاثر. ففي بداية الحياة على وجه الأرض كانت هاد آلة البقاء كتكون من حواجز كيميائية بسيطة كيتشفر ليها الجين باش يحمي راسو، ولكن مع مرور الوقت ولينا كنشوفوه في الطبيعة آلات بقاء ضخمة كالحيوانات والنباتات، وولات هاد آلات البقاء متعددة الخلايا، حيت مع الوقت الانتقاء الطبيعي فضل الجينات اللي كتعاون مع بعضياتها. ومصطلح الجيل الأناني مكيعنيش أن الجينات واعية أو أنها كتفكر، هاد المصطلح هو مجرد استعارة استخدمها دوكنز باش يشرح فكرته. هذا من جهة، ومن جهة أخرى فاش كنقولو بلي الجينات أنانية وما كتفكر غير في راسها، هادشي مكيعنيش أنها غادي تخلي الأفراد حتى هما بالضرورة يكونوا ديما أنانيين. فكيما غادي نشوفو من بعد، نفس هاد الجينات الأنانية تقدر تخلي الأفراد يكونوا إيثاريين. فكما كيقول ستيفن بينكر في كتابو How the Mind Works، كما أن المخططات الزرقاء لا تخصص بالضرورة أبنية زرقاء، الجينات الأنانية لا تخصص بالضرورة كائنات حية أنانية. فكما سنرى في بعض الأحيان، أكثر فعل أناني باستطاعة الجين أن يفعله هو أن يبني دماغا غير أناني غيري. وهنا دوكنز كيبغي يذكرنا بأن مفاهيم بحال الحب الشامل ورفاهية الأنواع هي استثناءات ضمن التطور، وبطبيعة الحال الكتاب ما كيروجش الأخلاقية كتنبني على التطور. مرة أخرى، مجرد تفسير الشيء لا يعني تبريره، والكاتب كيصرح بكل وضوح بأنه ميمكنش ليه يتخيل راسو عايش في مجتمع كينبني على الأنانية. هذا من جهة. من جهة أخرى، الكاتب كيأكد على أننا كيخصنا نعرفو ونتفهمو طبيعتنا الحقيقية باش نتمكنو من أننا نتغلبو عليها من خلال أننا نثقفو ونعلمو راسنا وولادنا الكرم والإيثار. الجينات ديالنا كتعلمنا أننا نكونو أنانيين، ولكن هادشي مكيعنيش بالضرورة أننا نمتثلو ليها. ببساطة، حيت الصفات الوراثية الجينية ماشي شي حاجة اللي ثابتة، وإنما كيمكن تغييرها. والسلوك البشري من جهة أخرى ما كيتحددش بالكامل من خلال الجينات، وإنما كيتأثر بزاف ديال العوامل الأخرى اللي من بيناتها الثقافة. الطبيعة حمراء في أنيابها ومخالبها، هذه هي العبارة اللي كتب ألفريد لورد تينيسون في قصيدة أهداها لصديقه عام 1850. وهاد المقولة ولات من بعد من المقولات اللي كتستعمل للتعبير عن الطبيعة القاسية التنافسية للتطور عن طريق الانتقاء الطبيعي. في الحقيقة، عملية الانتقاء الطبيعي كتبان كأنها عملية عديمة المشاعر وقاسية وغير مبالية ومنفصلة عن أي دلالة أخلاقية. فإذا كان الانتقاء الطبيعي يتعلق ببقاء الأصلح، صعيب أننا نتخيل نشوء سمات إيثارية في الطبيعة. الأنانية، أي زيادة لياقة الفرد على حساب الآخرين، يمكن أنها تفسر بسهولة في ضوء الانتقاء الطبيعي، ولكن الإيثار العكس تماما. فحكم التعريف، الإيثار هو شي حاجة اللي كتزيد من لياقة المتلقي على حساب المانح. فإذا كان الانتقاء الفردي أو الانتقاء على مستوى الجين قادر يتفوق بكل سهولة على الانتقاء الجماعي، هادشي كيخلينا نثيرو سؤال مهم: شنو كيفسر لنا وجود سلوكيات إيثارية في الطبيعة؟ في العديد من الأنواع الحيوانات كنلقاو بلي الأفراد ما كيساعدوش بعضياتهم غير في اصطياد الفرائس أو الهروب من الحيوانات المفترسة، وإنما كيساعدو بعضياتهم حتى في تربية الصغار. وعند بعض أنواع الحشرات اللي كتسمى بالحشرات الاجتماعية بحال النحل والنمل، يمكن أننا نلاحظ أسمى درجات التعاون والتضحية والإيثار. لذلك علاش كتفضل عملية الانتقاء الطبيعي للفرد اللي كيقوم بعمل اللي كيقلص من اللياقة ديالو في حين كيزيد من لياقة شخص آخر؟ هاد السؤال هو السؤال اللي كان غيدفع داروين للجنون. فبحال مشكلة ديل طاووس، مشكلة الإيثار كانت كتهدد نظرية التطور. في الوهلة الأولى الإجابة عن هاد السؤال عاوتاني تقدر تجينا بسيطة: هاد السلوكيات كتشكل دليل على الانتقاء الجماعي. ولكن حنا دابا في هاد المرحلة عرفنا شنو العيب في هاد النظرية، ولكن هذا ما لقيناش جواب على هاد السؤال. فراه هادشي كيحط فكرة الانتقاء الفردي وعلى مستوى الجين في مأزق كبير، وكيبين هاد الفكرة كأنها قصيرة النظر. بطبيعة الحال بعض السلوكيات الإيثارية يمكن تفسيرها انطلاقا من فكرة الانتقاء الفردي. أبرز مثال هو بعض المواقف اللي وثقتها عدد من الدراسات في الستينيات من القرن العشرين، اللي كتأدي فيها مساعدة الفرد الآخر للرفع من لياقة المساعد. بحال عند حيوان الميركات الصغير، فهاد الحيوان كيتفرض عليه إذا بغى أنه ما يبقاش بوحدو ويندمج في مجموعة، كيتفرض عليه أنه خاصو يساعد في تربية ذرية حيوان الميركات اللي مهيمن على المجموعة. وهنا بطبيعة الحال تكلفة العيش وسط المجموعة بالنسبة لهذا الحيوان، بين قوسين أنه يساعد في تربية الذرية،
كتشكل ثمن زهيد كيدفعو مقابل أنه يكون عضو من المجموعة، إذا كان هادشي من شأنه أنه يحسن من فرصه في البقاء على قيد الحياة. فهاد الحيوانات عندو جوج خيارات: سوا يبقى عايش لراسو وبالتالي يتعرض للخطر أنه يكون فريسة حيوان آخر، أو أنه يبقى مندمج مع المجموعة ويقي راسو من هاد المخاطر بشرط يساعد ويعاون. مثال آخر على سلوكيات إثارية يمكن أنها تفسر عبر الانتقاء الفردي، يمكن نلاحظوها عن بعض أنواع الطيور اللي كتساعد الذكور الآخرين على إيجاد طعام لزوجتهم والصغار ديالهم. فإذا مات الذكر اللي كيتلقى المساعدة، فرصة الطائر اللي كان كيقدم المساعدة أنه يتزاوج مع الأنثى ديال داك الذكر كتزاد. وبعض المرات يقدر يكون هاد السلوك الإثاري هو أنسب طريقة باش يحصل الطائر على منطقة التعشيش، بحيث كيورثها من داك الذكر اللي كان ديجا كيساعد إذا مات. وهادشي بلا ما نذكرو أنه بعض المرات المساعدة تقدر أنها تخلي الأفراد والحيوانات يكتسبوا خبرة قيمة في رعاية الأطفال اللي من شأنها أنها تفيدهم فاش غادي يتزاوجوا في المستقبل. وهادشي اللي كيأدي لجهود إنجابية أكثر نجاحا، وكيأدي لتمكين المزيد من الذرية ديالهم من البقاء. ولكن هاد الأمثلة كتبقى أمثلة قليلة واستثنائية، وبالتالي شنو غادي يقدر يفسر لينا أشكال الإطار الأخرى اللي كنلاحظوها في الطبيعة؟ واحد من الإجابات المبكرة على هاد السؤال جات على يد جوج من رواد الأسس الرياضية لنظرية التطور، وهما هالدين وفيشر. هالدين قالك أجي نفترضو أنك كتحمل جين نادر كيأثر على السلوك ديالك، بحيث كيخليك تنقز لنهر غارق باش تنقذ واحد الطفل، وعندك فرصة 1 من 10 أنك تغرق، يعني 10%. وفي المقابل شخص آخر ما كيمتلكش داك الجين كيوقف كيشاهد بلا ردة فعل. إذا كان الفرد اللي كيغرق هو الطفل ديالك، ولا إذا كان الشقيق ديالك، فكاين احتمال 50% أنه يكون تا هو عنده نفس الجين الإثاري. وهادشي كيعني أنك فاش غادي تنقدو غادي يبقاو نسخ أكتر من هاد الجين في الأطفال مقابل نسخة وحدة اللي كانت عندك. وإذا بغينا نحسبو بالضبط الفائدة الصافية مع الأخذ بعين الاعتبار خطر الغرق ديالك، ومع الأخذ بعين الاعتبار احتمال توافر نسخة من هاد الجين في الطفل أو الشقيق ديالك واللي هو 50%، غادي تكون العلاقة كالتالي: التأثير الصافي في هاد الحالة هو أن العدد المتوقع نسخ الجين الإثاري بينك وبين الطفل ديالك أو بينك وبين الشقيق ديالك بعد الفعل الإثاري هو 1 مضروب في 0.9 زائد 1 مضروب في 0.5 كيساوي لينا 1.4. بينما عدد النسخ اللي غادي تبقى في غياب السلوك الإثاري غادي تكون غير واحد. هاد السيناريو مبسط ولكن كيهدف لإيصال فكرة أن الشخص اللي كيحمل جين الإيثار من خلال مساعدة الأقارب ديالو من المرجح ولكن ماشي من المؤكد أنه يساعد حاملي نفس الجين الآخرين. ونظرا لعدم اليقين، ضروري خاصنا نستبعدو فائدة المساعدة من خلال احتمال أنه يكون المتلقي كيحمل بالفعل نفس الجين. هادشي علاش ضربنا واحد في معامل القرابة في المثال ديالنا. ببساطة واختصار، كل ما قدمتي واحد السلوك إثاري وفيه تضحية باش تعاون واحد الشخص اللي قريب ليك بزاف، كل ما زادت احتمالية بقاء داك الجين وانتشار ديالو. على الرغم من أن هالدين طرق لبعض الأفكار الأساسية حول تطور الإطار، إلا أن هاد التفسير اللي قدم كينطبق فقط على حالة خاصة للغاية. هالدين وفيشر وصفوا أمثلة محددة، ولكن حتى شي حد مطور نظرية أكثر عمومية يمكن ليها تفسير تطور الإطار. وفي أوائل الستينيات غادي يجي طالب في الدراسات العليا البريطاني ويليام هامilton، وغادي يتولى هاد التحدي المتمثل في تعميم الأسس النظرية للإطار. هامilton كان مدرك تماما أن الإطار كان كيشكل مشكلة ومأزق في علم الأحياء التطوري. هاد المشكلة كتطلب حل كيفسر الإطار بعناية. داكشي علاش هامilton بنى على الأفكار ديال فيشر وهالدين، وخلى الأفكار ديالهم أكثر عمومية وأكثر صرامة من الناحية الرياضية. كما أنه بين بلي هاد النتائج اللي توصل ليها هي نتائج ما كتنطبقش على الجينات النادرة فقط، ولكن على أي تردد جيني. ويليام هامilton جاب معادلة رياضية كتشرح إمتى من الممكن تطوريا أنه الفرد يساعد الأقارب ديالو. وهاد المعادلة هي إغ مضروبة في بي خاصها تكون أكبر من سي. إغ هنا هي درجة القرابة اللي كتحسب بالنسبة المئوية للجينات المشتركة بين الفرد والمستفيد. بي هي الفائدة اللي كيحصل عليها القريب اللي كيتلقى المساعدة، والسي هي التكلفة اللي كيتحملها الفرد المساعد. فإذا كانت الفائدة اللي كتعود عليا مضروبة في درجة قرابة الفرد الآخر أكبر من التكلفة اللي غادي نتحملها فاش غادي نقوم بالفعل الإطاري، هاد الفعل الإطاري والتضحية اللي غادي نقوم بها غادي تكون مفضلة تطوريا. فحسب هامilton
بالإضافة لعلاقة الوالدين بالذرية ديالهم، الأقارب الآخرين ديالنا حتى هما كيشاركونا في نسخ متطابقة من نفس الجينات. درجة القرابة مع التوأم المتطابق كتساوي 100%، وكتساوي 50% مع الطفل البيولوجي ولا أخ ديالك، وكتساوي 25% مع الأخ ديالك اللي من بوك ولا من باك، ولا مع ابن الأخ ديالك، ولا مع الخالي ديالك، ولا مع العم ديالك، إلى آخره. الفكرة هنا هو أنه كل ما كان الفرد قريب لك بزاف، كل ما كان البورسونتاج طالع. وهنا كل ما زاد معدل القرابة بينك وبين داك الشخص، كل ما كان من الأسهل أنه الفوائد تجاوز لينا التكاليف. كل ما كان القريب بعيد علينا، كل ما كان معدل القرابة أصغر، وكل ما كان قريب لينا بزاف، كل ما كان معدل القرابة أكبر. وكل ما زاد معدل القرابة، كل ما كان من الأسهل أن الفوائد تجاوز التكاليف. وبالتالي الأفراد يمكن ليهم ينشروا جيناتهم الخاصة، سواء عن طريق التكاثر، بين قوسين هادشي اللي كيتسمى اللياقة المباشرة، ولكن أيضا عن طريق دعم ومساعدة الأقارب ديالهم في التكاثر، وهادشي اللي سماه هاملتون باللياقة المتضمنة Inclusive Fitness. وباختصار اللياقة المتضمنة كتاخد في عين الاعتبار ماشي غير عدد الذرية المباشرة اللي كيخلفها الفرد، ولكن أيضا تأثير الفرد على نجاح الأقارب في التكاثر. فإذا ساعدت أفراد من العائلة ديالي، فأنا كنساهم بشكل غير مباشر في انتشار الجينات ديالي. وهادشي اللي عبر عليه هالدين فاش قال بأنه مستعد للمخاطرة بحياته لإنقاذ شقيقين ولا 8 أبناء عمومة، ولكن ليس أقل من ذلك. أبرز مثال على اللياقة المتضمنة هو سلوك التضحية بالنفس اللي كتقوم به النحلة العاملة دفاعًا عن خلية النحل والملكة، واللي كيتعارض مع النظرية التقليدية في التطور، وهي الانتقاء الفردي، اللي كتقول بلي السلوكيات اللي كتزيد وكتعزز من فرص بقاء الفرد هي السلوكيات اللي غادي يتم انتقائها. هنا كنلاحظوا بلي سلوك النحلة العاملة هو سلوك انتحاري ما كيأدي لحتى شي مصلحة ذاتية. ولكن إذا شفنا الأمور من هذا المنظور الجديد اللي قدم هاملتون، غادي نلقاو بأن النحل العامل أنسب طريقة ليه باش يحافظ على استمرار جيناته وينقلها للأجيال الجاية، ماشي عبر أنه يعزز من اللياقة المباشرة ديالو حيت هو أصلا ما كيتكاثرش، وإنما أنسب طريقة هي أنه يحمي الملكة اللي كتكاثر واللي كتشارك مع النحلة العاملة في جيناتها، وبالتالي غادي يضمن استمرار وبقاء هاد الجينات. مثال آخر هو سلوك النداء الإنذاري، هو واحد من التصرفات اللي كيقوموا بها بعض الحيوانات بحال السناجب فاش كيشوفوا شي خطر بحال شي حيوان مفترس. السنجاب كيطلق صوت إنذار كيحذر به باقي أفراد المجموعة باش يهربوا ولا ياخدو الحيطة. المشكل اللي كيطرح هنا هو أن الحيوان اللي كيصدر الإنذار كيعرض راسو للخطر، حيت كيجذب انتباه المفترس ليه. لقاو العلماء أن أغلب الوقت الحيوان اللي كيطلق الإنذار كيكون عايش في مجموعة ديال الأفراد اللي كيتشاركوا معاه في الجينات، واللي هما المقربين ديالو من أشقاء وأطفال وعمات وخالات. وفاش الحيوان كيحضر المجموعة كيساعد على بقاء الأقارب ديالو اللي كيحملوا نفس الجينات. بمعنى آخر، حتى إلا مات الحيوان اللي نبههم، الجينات اللي عندو باقي غادي تعيش في الأفراد اللي نجاو. وهاد المعطيات التجريبية كتشكل دليل على صحة نظرية اللياقة الشاملة. بطبيعة الحال مكاينش غير هاد الأمثلة، وإنما كاين أمثلة كتيرة معندناش الوقت باش نذكروها كاملة. وإذا ما أمعنا النظر في هاد النظرية، غادي يبان لينا بحال الكائنات الحية أو الجينات كتقوم بإجراء حسابات معقدة وكتاخد بالتالي قرارات لحظية. وبالتالي هادشي غادي يخلينا نميلو لأننا نقولو بلي ربما هاد الكائنات الحية أو الجزيئات البسيطة كتمارس تفكير واعي أو استدلال متأني للمواقف اللي كتعرض ليها يوميا. ولكن ماشي هادشي اللي كيوقع، حيت بطبيعة الحال الجينات ما تقدرش أنها تاخد من هاد القرارات اللحظية بدقة وبهاد الطريقة. ولكن الشيء اللي تقدر أنها ديرو هي أنها تساهم في تشكيل ونحت أدمغة قادرة على اتخاذ مثل هاد القرارات، أدمغة هاملتونية تقدر تكون حساسة للعناصر الثلاثة اللي في معادلة هاملتون، وكتستخدم بالتالي هاد المعلومات باش توازن السلوك الإثاري ديالها. وهادشي كامل مغاديش يكون عبر تفكير واعي، وإنما عبر عملية لا واعية تلقائية. بعبارة أخرى، هاد الأدمغة مغاديش تهز ستيلو ورقة وتقوم بتطبيق قاعدة هاملتون، ولكن ببساطة هاد الأدمغة غادي تكون عندها رغبة أقوى في مساعدة الآخرين فاش كتكون درجة القرابة عالية والفوائد كبيرة والتكاليف صغيرة، ورغبة أضعف فاش كتصغر وكتضعف هاد العوامل. وباختصار ميمكنش لجين واحد أنه ينتج نزعة نفسية معقدة لهاد الحد، ولكن أي جين كيدفع بآلة البقاء ديالو ولو غير شوية في هاد الاتجاه غادي يخضع للانتقاء. والرياضيات ديال هاملتون كتبين أنه في ظروف عديدة ومتنوعة يمكن لبحال هاد الجينات أنها تلقى موطئ قدم
في عالم تنافسي وفي طبيعة حمراء بأنيابها ومخالبها. والمنظور اللي كيرتكز على الجين من جهة واللياقة المتضمنة من جهة أخرى ماشي نفس الشيء، على الرغم من أن بزاف الناس مكيفرقوش بين هاد جوج المفاهيم وبعض المرات كيخلطو بيناتهم. دوكنز كيقول في الكتاب ديالو النمط الظاهري الممتد: تاريخيا في الواقع أرى مفهوم اللياقة الشاملة كأداة لمحاولة إنقاذ أخيرة رائعة، ومحاولة لإنقاذ الكائن الحي الفردي باعتباره المستوى الذي نفكر فيه في الانتقاء الطبيعي. وفي كتابه شمعة موجزة في الظلام كيوصف دوكنز اللياقة الشاملة بأنها انحناء مرهق للأسف للخلف لإنقاذ الفرد باعتباره محور اهتمامنا الدارويني بدل من الجين. والبعض يقدر يفترض بلي منظور عين الجين واللياقة المتضمنة هما مجرد طريقتين مختلفتين لفهم نفس الحقائق الأساسية حول العالم، واحدة من حيث تعظيم الكائنات الحية للياقتها المتضمنة، والطريقة الآخرى من خلال تعظيم الجينات للياقتها الخاصة. وكما جادل دوكنز مفكرين آخرين، فالمنظور اللي كيرتكز على الجين هو في الواقع الطريقة الأكثر دقة لتصور الأمور، فهو ماشي غير كيفسر لينا قاع داكشي اللي كيتفسر اللياقة المتضمنة، ولكن كيفسر حتى بعض الأشياء اللي مقدراتش هاد النظرية تفسرها، بحال عملية الانحراف الانفصالي segregation distortion. نشرحو هاد العملية. عملية تشويه الانقسام اللي كتقوم بها الجينات segregation distorted genes هي واحد الظاهرة غريبة اللي كتبين كيفاش بعض الجينات تقدر تغش في القواعد ديال الوراثة. عند الحيوانات اللي كيتكاثروا جنسيا، الجينات عندها فرصة متساوية باش تنتقل من الآباء للأبناء. مثلا كل جين عنده فرصة 50% باش يدوز لأي حيوان منوي، يعني حط الجينات هو النص بالنص. هادشي اللي كتقول لينا الوراثة المندلية. ولكن جينات تشويه الانقسام ما كتحترمش هاد القانون. هاد الجينات كتعطي لراسها فرصة أكبر من 50% باش تنتقل للأجيال الجاية، بحال اللي كتقول بلي أنا اللي خاصني نربح في هاد اللعبة. كتاب الجيل الأناني تنشر في عام 1976، ومن داك الوقت العديد من الباحثين لقاو أمثلة على عناصر جينية أنانية كتنتشر في العالم الطبيعي على المستوى الجزيئي. ودابا ولا من المتعارف عليه أن العالم الحي كيحتوي على مجموعة واسعة من الجينات غير المتجانسة، والسمة الموحدة لجميع هاد العناصر المتنوعة هي أنها كلها كتزيد من التواتر الوجود ديالها في الأجيال الجاية بدرجة أكبر من داكشي اللي كتوقع الميراثة المندلية، وبدون زيادة لياقة الكائن الحي اللي كيحملها. وهاد العناصر كتسمى في الأدبيات ب selfish genetic elements، العناصر الجينية الأنانية. أحد الأمثلة على العناصر الجينية الأنانية اللي كتظهر تشوهات في الانقسام كنقدروا نلاحظوها عند فئران المنازل هاوس مايس. عند الذكر ديال هاد الحيوان الأليل تي اللي هو أليل غير طبيعي كيقتل الحيوانات المنوية اللي كتحتوي على الأليل تي الطبيعي، وكنتيجة أكثر من 90% من الحيوانات المنوية للذكر كتحمل الأليل تي الغير طبيعي، اللي إذا تلاقى مع أليل واحد آخر بحالو غادي يأدي الجنين غادي سوا يموت سوا يولي عقيم. وإذا رجعنا للياقة الشاملة مرة أخرى كنلقاو راسنا مع مشكل آخر. فبالرغم من أننا يمكن لينا نفسرو أشكال قليلة من الإيثار عبر الانتقاء الفردي، وبالرغم من أننا يمكن لينا نفسرو أشكال أخرى كتيرة من الإيثار بين الأقارب، فبالرغم هاد الشي كامل باقين كنلاحظو أمثلة من الطبيعة كتمثل الإيثار بين الناس ما كتجمع بيناتهم حتى شي صلة قرابة. فكيفاش كنقدرو نفسرو هاد الشي؟ في عام 1971 نشر روبرت تريفرز بحث حول الإيثار المتبادل، وشرح فيه كيفاش وعلاش حتى الأفراد الغير مرتبطين وراثيين كيقوموا بأعمال إيثارية تجاه بعضياتهم. وقال بلي الانتقاء الطبيعي كيفضل القيام بأعمال إيثارية طالما أن هاد الأعمال متبادلة وكتأدي الفائدة لكل طرف من الأطراف المعنية. الفكرة ببساطة هي حك لي ظهري نحك لك ظهرك، انت دابا غادي تساعدني مادام انت عارف بلي تا انا غادي نساعدك في المستقبل فاش غتحتاج. وفي الطبيعة عندنا بزاف ديال الأمثلة على هاد الغيرية المتبادلة، حتى أنه في بعض أنواع الحيوانات الحياة ديالهم كتعتمد على هاد الإطار التبادلي بين الأفراد. أحسن مثال هو الخفافيش مصاصة الدماء. هاد الكائنات كيتغداو غير على الدم، وفي ظرف 70 ساعة يقدروا يموتوا إذا متغداوش. ففي الغالب خفاش واحد ما كيقدرش يوفر الكمية الكافية من الدم، وبالتالي غالبا كيعتمد على خفاش آخر اللي كيتشاركوا الغذاء. عام 1984 اكتشف العالم ويلكنسون أن الخفافيش كيشاركوا بعض من الدم اللي حصلوا عليه مع خفافيش أخرى، ولكن ماشي بطريقة عشوائية. هاد الخفافيش عارفة شنو كدير، كتشارك الدم فقط مع الأصدقاء ديالها، يعني دوك الأفراد اللي ديجا شاركوا معاها الدم حتى هي فاش كانت محتاجة ليه. واكتشف ويلكنسون أنه كل ما شوهدت هاد الخفافيش مع بعضياتها كل ما زادت فرصة أنهم يكونوا كيتشاركوا الغذاء مع بعضياتهم.
وفي جزء آخر من الدراسة اللي قام بها هذا العالم باش يكتشف جوانب إضافية من الغيرية المتبادلة، قام بتجربة بسيطة. حرم الخفافيش التجريبيين من الغذاء وغير من طول المدة اللي كيبقاو محرومين منه، ولقى بأن أصدقاء هاد الخفاش كيعاونوه فاش كيكون في أمس الحاجة للغذاء، يعني فاش كيكون على بعد ساعات فقط من الموت. ومن بين أهم المشكلات اللي كطرح فاش كنفكرو مزيان في هاد النظرية ديال الإثارة التبادلي هي مشكلة الخداع والغش. فشنو غيضمن ليا أنا كفرد أنني فاش غادي نقدم مساعدة للطرف الآخر غادي حتى هو يردها ليا مستقبلا؟ نقدر أنني نقدم ليه مساعدة ويخونني فاش أنا نحتاجها، وبالتالي غادي يكون هو المستفيد الوحيد. هاد المشكلة مشابهة إلى حد ما باللعبة المعروفة بمعضلة السجين، وهي وضعية افتراضية تحطو فيها جوج د الأفراد في السجن نتيجة لجريمة ارتكبوها. حطوهم الشرطة في جوج ديال الزنزانات مستقلين واستجوبوا كل واحد فيهم بوحدو، في محاولة من الشرطة أنها تفهم الوشاية ببعضياتهم. فإذا حتى شي واحد فيهم ما اعترف، الشرطة غادي تطلق سراحهم حيت ما كاين حتى شي دليل كيورطهم. وباش تدفع الشرطة كل واحد فيهم الوشاية بالآخر، قالت لكل واحد فيهم بلي إذا اعترف وورط الشريك ديالو غادي يطلقوا السراحة ويعطيوه مكافأة صغيرة، ولكن إذا اعترفوا بجوجهم غادي يتسجنوا. أما إذا نتا ما اعترفتيش والآخر اعترف وورطك، غادي تتعاقب بمدة حبس أطول من لو أنكم بجوج اعترفتوا. يعني نتا أمام ربعة ديال الخيارات: إذا اعترفتي وورطتي الصديق ديالك وتا هو اعترف وورطك، بجوجكم غتحبسوا. إذا اعترفتي وورطتيه ولكن هو ما اعترفش، نتا اللي غتستافد وغادي تخرج من الحبس، ومن فوق هادشي غتربح مكافأة. إذا ما اعترفتيش ولكن هو اعترف وورطك، غادي تحبس لمدة أطول. إذا ما اعترفتيش وتا هو ما اعترفش، بجوجكم غتخرجوا من الورطة. وبالتالي أحسن استراتيجية بالنسبة للطرفين هي أنكم بجوجكم ما تعترفوش وديروا حساب الطعم اللي تشاركتو، ولكن حتى شي حاجة ما كتضمن ليك أنك ما غتقولبش. داكشي علاش كيما كيقولوا لينا الناس اللي حسبوا هاد الاحتمالات، أفضل استراتيجية هي أنك تخون الصديق ديالك وتعترف، حيت ببساطة إذا خنتيه وهو قرر ما يعترفش وما يخونكش، انت اللي غتستافد. أما إذا تا هو خانك، فراه ديك الساعة بجوجكم غتحبسوا. هاد المعضلة كتجسد بقوة مشكلة الخداع والغش اللي كتعتبر الطريق الغيرية المتبادلة، ولكن حنا عارفين بلي ماشي هادشي اللي كيطرا في الحياة الواقعية. في الحياة الواقعية ما عندناش غير فرصة وحدة بحال معضلة السجين، وإنما عندنا فرص ولقاءات متكررة مع الطرف الآخر. داكشي علاش خاصنا نشوفو شنو هي أفضل استراتيجية، ماشي غير في جولة واحدة، وإنما في جولات متعددة وعلى المدى البعيد. وهادشي بالضبط هو اللي داروه أكسيلورد وهاميلتون. في سنة 1981 أكسيلورد وهاميلتون اقترحوا هاد اللعبة حوسبية كتكون من جولات كتشبه المعضلة السجين، وطلبوا من اقتصاديين وعلماء ورياضيين كتار أنهم يقترحوا عليهم أنسب استراتيجية باش تلعب 200 جولة من هاد اللعبة. هاد العلماء اقترحوا 14 استراتيجية مختلفة، وبالتالي غادي يبقى لينا غير نعرفو شكون بيناتهم الاستراتيجية الأنسب. داكشي علاش تم دمج هاد الاستراتيجيات عشوائيا في اللعبة، والاستراتيجية المقترحة الأنسب هي الاستراتيجية اللي غادي تحقق أعلى نقاط. كان البعض من هاد الاستراتيجيات معقدة وصعبة، وكتكون من عدد كبير من الأوامر البرمجية، بحيث أن واحدة منهم وصلت حتى ل77 كود برمجي. بينما استراتيجيات أخرى كانت بسيطة وكتكون من قواعد قليلة، بحال أنك تتعاون في الجولة الأولى وتعامل الآخر نفس المعاملة اللي عاملك في الجولات القادمة. يعني ببساطة غتبدا بالتعاون وغتستمر فيه مادام الطرف الآخر تا هو كيعاملك نفس المعاملة، ولكن فاش الطرف الآخر غادي يخون تا نتا غادي تخون. ولكن إذا رجع التعاون غادي تسامحو وغادي ترجع تا نتا تتعاون. باختصار هاد الاستراتيجية كتقولك عامل الآخر كيما بغيتيه يعاملك، ومن بعد تعامل معاه كيما كيعاملك. وهاد الاستراتيجية كانت هي اللي حققت أعلى النقاط في دوك الجولات المتكررة بين جميع الاستراتيجيات 14 اللي كاينة، وتم اقتراحها من طرف العالم أنتول رابوبورت، وكتسمى باستراتيجية تيت فور تات أولا العين بالعين. والاستراتيجيات الأخرى اللي كانت حتى هي ناجحة كلها كانت استراتيجيات إطارية. في المقابل الاستراتيجيات الأنانية والاستراتيجيات الحاقدة اللي مكتسامحش كانت استراتيجيات فاشلة. وبعد ما قام أكسيلور بإعادة إجراء مسابقة أخرى، هاد المرة تلقى 62 مشاركة، ما حددش عدد الجولات، لقى أن استراتيجية تيت فور تات كتفوق مرة أخرى. وفي محاكاة ثالثة حط أكسيلور قاع دوك الاستراتيجيات اللي لعبو في المسابقة الثانية، حطهم مع بعضياتهم تاني في لعبة تنافسية، ولكن هاد المرة مثل النجاح ديال الاستراتيجيات بظهور نفس الوجه الجديد منها، وحدد أن الاستراتيجية اللي غتفوز
هي الاستراتيجية اللي غتوصل لألف جيل. ببساطة بغا يحاكي الطبيعة، وفي الأخير لاحظ بلي مرة أخرى هاد الاستراتيجية ديال تيت فور تات هي اللي كتهيمن. ولكن مخاصناش نساو بلي كاينة واحد نقطة ضعف في هاد اللعبة، حيت كتقترح أولا بلي الأفراد اللي كيلعبوها متساوين في القدرة ديالهم على التوبة والعقاب، ولكن الشائع في الحياة اليومية هو العكس تماما. ثانيا، هاد اللعبة ما كتسمحش للطرفين أنهم يتواصلوا بيناتهم، وما كتسمحش ليهم أنهم ينسحبوا من اللعبة نهائيا ويقلبوا على شريك مقايضة واحد آخر، وهادشي اللي كيطرا في الواقع في التبادلات اليومية. ولكن وبالرغم من هاد أوجه القصور، النتائج ديال هاد المباراة الحوسبية كتقترح بلي سلوكيات بحال التعاون والإيثار ساهل أنها تطور في الطبيعة وتلقى بلاصتها من خلال قواعد اتخاذ قرار بسيطة، وعند الأنواع اللي قادرة أنها تتعرف على الأفراد وتذكرهم. وتقدر تكون العواطف البشرية والقدرة على التفكير تطورات كآلية لتجنب الخداع وتحقيق التعاون المتبادل. في الحلقات المقبلة غادي نشوفو كيفاش البشر طوروا آليات نفسية مكنتهم من أنهم يتعرفوا على المخادعين وتجنبوهم. كتاب الجيل الأناني لريتشارد دوكنز كيغوص في مسألة التعاون والإيثار، سواء بين الأفراد أو بين الجينات بذاتها. وكما كيكتب دوكنز في الصفحات الأولى ديالو، فالهدف ديالو من الكتاب هو دراسة بيولوجيا الأنانية والإيثار. وبالرغم من المكانة البارزة ديال هذا الكتاب، قليل فاش كنلقاو كتاب مهم كيتحكم عليه حكم خطأ أو مشوه بحال اللي طرا مع الجيل الأناني. بزاف ديال القراء كيقراو الكتاب من العنوان ديالو وكياخدو تصور خاطئ على محتوى الكتاب. حتى الكاتب براسو عبر على هذه المسألة من بعد، وقال باللي كان عليه من الأحسن يختار عناوين بديلة بحال الجيل الخالد ولا الأفراد الإيثاريون. في الحقيقة فكرة أن الجينات هي الوحدة الأساسية للتطور ماشي شي فكرة اللي جابها أول مرة دوكنز، وإنما بزاف العلماء طرحوا أفكار مشابهة بحال جورج ويليامز. وفي هذا الكتاب دوكنز كيرتكز على العديد من النظريات ديال الزملاء ديالو كما شفنا باش يبني حجته عبر صياغة مصطلح الجين الأناني اللي خلاه محور الكتاب. وهاد الطريقة ديال التفكير في الجينات على أنها الوحدة الأساسية للتطور كتسمى منظور عين الجين Gene's Eye of Evolution. هاد المنظور كيساعدنا في فهم عدد من السلوكيات المعقدة اللي كتقوم بها الكائنات الحية، بحال التضحية بالنفس والإيثار، من خلال التركيز على الدافع الأساسي وراء هاد السلوكيات، وهو بقاء واستمرار الجينات. وجهة نظر الجين ماشي فرضية تجريبية ملموسة ولا إطار رياضي شامل، وإنما هي مجرد طريقة لفهم العالم البيولوجي. وصفها دوكنز بأنها طريقة معينة للنظر إلى الحيوانات والنباتات، وطريقة معينة للتساؤل عن سبب قيامهم بالأشياء التي يفعلونها. كما أنه هذه الطريقة كتعتبر من بين أقوى أدوات التفكير الموجودة في علم الأحياء. وبعد تقريبا 5 عقود من الصدور ديال هذا الكتاب باقي كيتقرا وكيتعاود يتقرا بحال تكتب غير البارح، ومازالت الرؤى اللي كيوفرها كتلهم بزاف ديال الباحثين المختصين والقراء العاديين الشغوفين باكتشاف أسرار الطبيعة. ولكن واش الرؤية اللي كترتكز فقط على الجينات هي الرؤية الوحيدة اللي كيعتمدوها وكيتبناوها علماء البيولوجيا التطورية؟ وشنو هما أبرز الانتقادات اللي تعرضت ليها هاد النظرة؟ هادشي اللي غادي نشوفوه في حلقات المقبلة.